عمركم جوهرة ثمينة، هذا العمر اللي يمر عليكم جوهرة، وهو كله ايش كم يوم وش كم نفس وش كم ساعة. لا تضيعوها باللهو واللعب، بس ترى هي غالب عليها اللعب واللهو. اخذوا الجانب الجاد من الحياة، الجانب الجاد من الحياة اللي يخلدكم، لأن أنت اللهو واللعب ما يخلدك. شنو اللي يخلدك؟ يخلدك نظرية علمية، يخلدك عمل صالح، يخلدك خير لوجه الله، يخلدك خدمة الإنسان، الملكات الكريمة، السجايا الفاضلة، الخلق العالي. هذا هو اللي يخلدك، وهذا ما يجي بدون معاناة. ماكو شيء يجي بدون معاناة. كن تعاني، يعني وقتك لا تخليه زحمة اللعب واللهو، لا توجه للأشياء اللي تموتك وأنت حي. هذا يموتك وأنت حي.